مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا رب. اليوم بدنا نحضر سوا دجاج مشوي بالفرن. فجبت دجاجة وزنها شي 4 كيلو، يعني اسم الله كبيرة. وحضرت لحمة مقلية قليتها مع صنوبر، وحطيت نص كباية رز. يعني سويتها نص استوى لأنه بدها تنحط بالفرن. المفروض نكون بالدجاجة بنخليها نص استوى، ونص الاستوى التاني بيستوي بالفرن. وحضرنا هون معلقة صغيرة ملح، ومعلقة صغيرة بهار أسود، ونص معلقة قرفة ناعمة، ومعلقة صغيرة، كلهم معلقة صغيرة هون. معلقة 7 بهارات. هلا بدنا نحضر الخلطة سوا. هلا شو بنعمل؟ بدنا نعمل لها الخلطة. لازم نحطهم بصحن، تنحط فوقهم شوية زيت ونحركهم تنقدر ندهنها للدجاجة من جوا ومن برا. بنضلنا نحط لنلاقي انه الخليط صار يعني هيك لزج، انه تماسك مع بعضه. يعني مثل هلا كيفي. انا بستعمل زيت عباد الشمس، هذه كتير هيلث صحية. ايه هلا بضلنا نحركهم للخلطة هيدي. هلا بنحط، احنا بعد ما نضفناها بالملح والحامض وشطفناها منيح وما فيهاش مي، نشفتها بفوط المطبخ. هلا بحط لها نص الكمية جوا بندهنها، وبعدين بندهن اللي برا. وهلا ندهن اللي برا. ونخلي شوي بعد الحشي. هلا بدنا نحشيها. يعني بحب تعمل ايدي اسرع. هلا بدي احشيها، وبعدين بحشي كمان الرقبة. هلا بنعبي ابره خيط، تبقى الابرة كبيرة شوي تنخيطها، لان اذا حطينا اي شي تاني ما حي ممكن تفتح ويطلع الرز لبرا. هيك بنحطها لها خيط احسن. ايه هلا بعد ما حشيتها من جوا وخيطتها، وحطيت الاجرتين جنب بعضهم. ايه هون كمان الرقبة عبيتها وخيطتها. ايه وهلا خلطت بقية الصوص من برا. هذه الدجاجة مشوية بالرز مع اللحمة. هلا بدنا نحطها بكيس الاوفن، هو كيس الفرن، تستوي بأسرع ما يمكن، وبتطلع لونها كتير حلو. هذا الكيتشن اوفن باج. ايه هلا بعد ما سكرت الكيس وحطيت له هذه اللي بتسكر الكيس منيح من العلبة تبعيته. هلا الدجاجة هيدي هي طلعت شي 8 باوند، يعني 4 كيلو تقريبا. فهلا نحن حطيناها بهذا الكيس، وبنضلنا نشقر، ما في وقت معين. مثل ما قلت لكم، يعني بس ليطلع المسمار هيدا الابيض بتكون استوت، وبتتاكدوا انه اللون كمان تبعها تغير، صار على برونزي هيك او على شقار، انه معناتها استوت. فمن هلا بنحطها بدرجة حرارة 180. هلا عم نقلل الصنوبر مع اللوز تنحطه فوق الرز مع اللحمة والدجاج المشوية اللي عم نشويها، تنحطهم بالجار. فهلا عم نحاول نشقرهم شوي وبنطفي عليهم. هلا اجا دور بدنا نقلي اللحمة تنعمل الرز. فبننزل هون تقريبا في نص كيلو لحمة مفرومة بقر. وهون بنحضر معلقة صغيرة قرفة، معلقة صغيرة 7 بهارات، معلقة صغيرة ملح، ومعلقة صغيرة فلفل أسود، ومعلقة صغيرة يعني هذه الماجي.
يعني مثل مكعب صغير ماجي. انا هون مدقوق. بنحطهم كلهم مع اللحمة. هلا عم نقلل اللحمة تبعت الرز. بدنا ننطر لتستوي ومننزل الرز عليهم. هلا بعد ما استوت اللحمة تأكدت انه راح منها كل الدم وتقلت منيح. بضيف عليها كبيتين الرز. انا كنت مغسلتهم ونقعتهم لمدة نص ساعة. ومن احنا اول ما قلينا اللحمة حطينا نص كب اوف يعني نص كباية زيت نباتي. استعملت انا زيت عباد الشمس. هلا بدنا نحط المي اللي هي 2 كب ونص، كبايتين ونص للرز. وبننطر نبيض وبنحط بعدين النار على الخفيف تيتنبتوا على مهله. هلا الرز عم بيستوي واحنا حنتركه. هلا اول ما الباقي يغلي منيح تبلش خفف النار عليه. مرحبا. هلا الدجاجة استوت بعد ساعتين ونص بالفرن على درجة حرارة 180. طلعتها ريحتها كتير روعة. زينتها باللوز والصنوبر اللي قليتهم مع البيض المسلوق والرز واللحم اللي عملته. هلا ان شاء الله يعني تكون عجبتكم هالوصفة، وبشوفكم عن قريب بوصفة جديدة من نجوحة كيتشن.